اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. تعالوا بقى يا حبايبي اما نشوف بقى عملنا الاكله الجميله دي مع بعض ازاي، بطريقتين. ممكن تسيبيها زي ما هي كده وتكمليها تسويه بنفس الطريقه كده زي ما هي زي ما انت شايفاها قدامك كده، وممكن تاني تكملي تسويتها برضو زي ما انت شايفاها كده بالصوص الجميل مع الخضار الجميل التحفه دي. بجد يا حبايبي الوصفه ديت في حته تانية خالص خالص، ومهما كنت بتعملها بطرق وشفت الطريقة دي ان شاء الله هتغيري الطريقة اللي كنت بتعملها بها وتعتمد الطريقة دي، لان هي في حتة تانية خالص وطعمها حلو جدا جدا وريحتها قلب الدنيا. وحاجة كده بجد من الاخر مفيش حاجة زيها. اول حاجة كده معانا دي قلب وقطعة طحال وقطعة كده من الكوز. لازم في الاول كده ننضفهم كويس جدا ونشيل كل الدهن اللي عليها دي عشان ملهاش لازمة خالص، وكلها كده زيادة في الفاضي ودهون ملهاش لازمة. بشيل الدهنة دي خالص خالص كده زي ما انت شايفة كده يا حبيبتي. كملي الفيديو للاخر والله ان شاء الله تستفادي جدا. كده شلت الدهنة اللي كانت على الكوز دي حتة من القلب يعني، حتة من الكوز كده اللي بيبقى مع القلب. وبعدين بتقطعها بقى كده مكعبات كده زي ما انت شايفة. بعد ما نضفتها كويس وشلت كل الدهون الزايدة اللي فيها بتقطعها كده زي ما انت شايفة كده، ولا كبيرة ولا صغيرة. عشان احنا ممكن ان انت في ناس تعملها بعيش عادي خالص زي ما انت شفت في الاول، وفي ممكن تضيفي لها طماطم بقى وخضار تاكلها برز فتنفع الاكلة دي في الحالتين يعني. كده خلصنا الكوس كده، وديت القلب بقى هنقطعه برضو مكعبات كده صغيرة زي ما انت شايفة كده برضو، ولا كبيرة ولا صغيرة، ولا كبيرة ولا صغيرة زي ما انت شايفة كده. لان هو لسه اول ما بيبدأ يستوي بيصغر خالص. كده خلصنا برضو القلب اهون. وهنشطفهم بقى كده شطفة حلوة. لو انت ملاحظة طبعا ما جيناش عند الطحال ولا عملنا فيه حاجة ولا قطعناه ولا اي حاجة، لان الطحال طبعا ما بتقطعش خالص، بيستوي زي ما هو كده. عشان انت لو قطعتيه بيبوظ منك خالص، لان هو دم كله وعروق فبيروح منك خالص. فنصيحة ليكي يعني ما تقطعيش الطحال خالص. كده شطفناها شطفة كويسة وهننقعها بقى في خل، هننقعها بقى في ليمونتين حلوين كده وشوية ملح ومعلقة طحينة. وسيبها بقى يا حبيبتي كده في المحلول الناقع الجميل دي كده ربع ساعة ولا 10 دقايق. وبعد كده حطها في مصفى زي ما انت شايفة كده اهو، تصفي كل المية اللي فيها كده. وبعد كده ولعي كده على البوتاجاز على حلة حلوة كده فيها نصها مية، وهتحط فيها بس بصلاية وورقتين غار كده او ورق لورا، وتسيبيها كده غلوتين اتنين كده غلوتين اتنين كده تلاتة بس. شايفة كده اول ما بتبدأ تغلي إن لون المية بيغير خالص ازاي. شايفة انا بوريك اهوت ان لون المية كله بقى بني كده وغير خالص. فاحنا طبعا مش عايزين المية دي ولا حاجة خالص، احنا بس كنا بنعمل لها كده عملية شطفة حلوة كده ونطلع منها بقى الرمل اللي فيها وكل حاجة. هطلعها بقى خلاص، هما دقيقتين تلاتة بس تغلي، غلوتين تلاتة بس كده تنزل اللي تغير كده تنزل كل اللي فيها. وانت شايفة المية بتاعتها قد ايه بقت لونها متغير. وهتشطفيها تاني يعني، هتطلعها من المية دي وتحطها في المصفى وتشطفيها تحت الحنفية. وتسيبيها برضو في المصفى لما تصفي كل ميتها وتبقى ناشفة معاكي خالص خالص. تعالوا بقى نعمل لها احلى شوية خضار. 3 4 5 بصلات كده. البصل دي مش كتير خالص لانه هتشوفيه دلوقتي متكرمل كده ودبل وبقى تحفة. بتقطعيه جوانح كده زي ما انت شايفة. وطبعا الاكلة دي لازم تكون طبعا مش هتشطة معايا بقى قرنين 3 شطة حلوين كده. بتقطعي البصل جوانح كله زي ما انت شفتي كده، وبتحط عليه ملح وفلفل اسمر، وبتفركيه بايدك كده، بتفككيه بايدك. وخلاص كده بتركني البصل. وبعدين بقى بتقطعي الفلفل برضو جوانح كده بنفس الطريقة. طبعا قرنين 3 فلفل وقرنين شطة اللي بيحبها يعني سبايسي، بس هي الصراحة يعني ما تتاكلش الا وهي سبايسي، بتبقى طعمها حلو جدا جدا. وطبعا اهم حاجة في 3 4 فصوص توم زي ما انت شايفاهم كده. برضو بتقطعيهم كده بالسكينة زي ما انت شايفة كده على طول. طبعا الطريقة ديت بجد طريقة عالمية خالص وطريقة حلوة جدا جدا للأكلة دي اسمها حلويات المذبح. سواء بقى قلب او طحال او فشة زي ما انت شفت او كوز او الحاجات دي. هتبقى طاسة كده حلوة على النار، حط فيها معلقة زبدة اول ما تسيح كده. شايفة انا حاطة الحاجات الجميلة دي كلها في المصفى، بقت ناشفة خالص مفيش فيها اي مية.
تنزلي كده على طول في معلقة الزبدة دي، وتقلبي كده تقلبتين حلوين كده. وتقلبي بقى يا حبيبتي كده تقلبتين حلوين. وتبدأي بقى تحطي فصين التوم بتوعك كده وتقلبي. اول بس ما تحطي كده بقى القلب ديت مع الزبده وفصين التوم دي، بتبداي بقى تشمي ريحه جميله كده تحفه كده ماليه ليكي الدنيا كلها. بجد الوصفه ديت لعشاق الاكله ديت والله. بتحطي بقى 7 بهارات، وبتحطي فلفل اسمر، وبتحطي بابريكا، وتحطي بقى ورق لورا تاني، وجوزة الطيب، وتحط بقى والملح وكل المنكهات اللي عندك بقى تحطها كده يا حبيبتي. بتشمي بقى بجد ريحة تحفة كده والله العظيم. الطريقة دي طريقة عالمية كده يعني، يا ريت تجربوها. ويا ريت لو حد جربها بالطريقة بتاعتي ديت يقولي. تقلبتين 3 كده بقى مع البهارات بقى والثوم والزبدة دي. وبعدين تنزلي اول حاجة بالبصل، تسيبيها كده في البصل، تقلبي على طول كل دقيقتين 3 كده تقلبي على طول. لما البصل بقى زي ما انت شايفه كده دبل اهوت واتكرمل وبقى جميل قوي قوي، الاكله تحفه تحفه كده. تنزلي بقى بالفلفل. شايفه البصل اتكرمل ودبل خالص وقل ازاي. ونزل بقى الصوص بتاعه كده وحاجه كده والله العظيم تحفه. انزلي بقى بالفلفل بعد كده ما البصل اتكرمل كده وبقى حلو كده. تنزلي بالفلفل وتقلبي برضو. تقلبي بقى كده يا حبيبتي. في المرحلة دي بقى اللي عايز يسيبها زي ما هي كده يسويها بالبصل والفلفل بس. كل 5 دقايق كده يقلب ويزود نص مج مية بنص مج مية، ما يزودش مية كتير، نص مج بنص مج. ويقلب على طول لما تستوى سوا كامل. ويجي يختبرها كده يلاقيها استوت خالص، يبقى هي كده تمام قوي. اللي حابب ياكلها بعيش وعايز معيش مش عايز يضيف لها طماطم او عصير طماطم يعني، يعمل زي ما انا قلت لكم كده. بالطريقه دي هتستوى برضو نص مج ميه بنص مج ميه كده، وتزودي وعلى طول تقلبيها كده وايدك فيها على طول. هتستوى معاك وهتبقى زي الفل، وتاكلها بعيش بقى واحلى اكله بجد واحلى طعم. اللي عايز يزود لها طماطم وخضار وياكلها برز، يعمل بقى يحط الطماطم في المرحله دي. وبرده يسيبها كده بقى تتسبك خالص مع الطماطم زي ما انت شايفه اهون. هسيبها بقى تتسبك خالص خالص مع الطماطم، وبعدين تضيفي لها بقى يا حبيبتي الخضار اللي عندك، اي نوع خضار بقى. شايفه اهي اتسبكت خالص مع الطماطم اهي. انا عايزاكم بس تتخيلوا كده الاكله دي بالطريقه دي، وريحتها بقى اللي طالعه ماليه الدنيا. وحتى لو ما بتحبهاش بجد هتحبيها، واللي بيحبها طبعا هيحبها زياده. ما تنسوش بقى يا حبايبي لايك كده للفيديو لو عجبكم، وما تنسوش الاشتراك في القناه لو اول مره حد يشوف قناتي. يشرفني طبعا وينورني باشتراكه في القناه. يعني كده ضفت الخضار بتاعي. دي فاصوليا خضراء انا كنت غسلاها طبعا وسلقاها، وبعد كده ضفتها زي ما انت شايفه كده بعد ما اتسبكت مع الطماطم خالص. وشايفه هي نسبتهم برضو اتسبكوا مع بعض خالص خالص اهون. اهي شايفه شكلها يفتح النفس والله العظيم بجد. تفتح النفس كده على الاكل وتفتح النفس على اللي ما بيحبهاش يحبها. بعد كده ما اتسبكت مع بعضها خالص كده بنزل بقى بميه وسيبها بقى تستوى الخضار يستوى خالص، وهي كمان تكمل سوا. وكده زي ما انت شايفه هي اتسبكت مع بعضها خالص خالص اهي. وبقى شكلها تحفه وريحتها وكل حاجه فيها حلوه. تعالوا بقى نشوفها الطحالة اهوت خلاص استوى كده سوا كامل. وده الطبق كمان منها كده من القلب يعني. هنقطع بقى الطحال كده. شايفه مستوي خالص خالص، بتقطع معاك بكل سهوله ازاي، وما تهراش ما تهراش فيه ولا حته، وماسك نفسه وفله كده والله. بتقطعيه بقى كده على طول. وهنرصه بقى في الطبق كده مع القلب ديت. ولك ان تتخيلي بقى كده طعم الطبق ده عامل ازاي. وقولوا لي بقى يا حبايبي تديله كم من 10. اللي وصل لهنا بقى شكرا جدا ان هو وصل لهنا، وشكرا جدا لمشاهدته بجد ولوقته. وما تنسوش بقى يا حبايبي لو الفيديو ده تعجبكم وحاسين ان هو يستاهل اللايك، دوسوا لايك ودوسوا اشتراك للقناه، وشاركوه كده مع حبايبكم واصحابكم. وربنا يخليكم يا حبايب قلبي، ما تحرمش منكم ابدا يا رب، وتفضلوا نعمه في حياتي، احلى متابعين واحلى اخوات في الدنيا والله. شايفين بقى الطبق شكله تحفه ازاي. حطيته بقى كده رصته حوالين القلب. وبعدين بجيب مصاص كده برضو بحط عليه.
وتقدموه بقى يا حبايبي بألف هنا وشفا، وتاكلوه بألف هنا وشفا، واشوفكم ان شاء الله بإذن الله على خير الفيديو الجاي. مع السلامة.